وصل إلى حائل اليوم مجسم البشت، والذي يبلغ ارتفاعه 12 متر. سوف يوضع على الدائري الشمالي في هذه القاعدة الضخمة من تنفيذ شركة السليمي المتحدة. يعطيهم العافية، وإن شاء الله سوف يبدأ العمل فيه من اليوم، ويستغرق تقريبا 2 إلى 3 أيام ويكون جاهز لمشاهدة الجمهور لهذا المجسم وهذا المشروع الضخم الجميل. وصل إلى حائل اليوم مجسم البشت، والذي يبلغ ارتفاعه 12 متر. سوف يوضع على الدائري الشمالي في هذه القاعدة الضخمة من تنفيذ شركة السليمي المتحدة. يعطيهم العافية، وإن شاء الله سوف يبدأ العمل فيه من اليوم، ويستغرق تقريبا 2